سلام البنات. اليوم جيت باش نوريكم كيفاش كنرتب لا فاليز ديالي فاش نبغي نسافر. كيف ما كتشوفوا انا كنشد حوايجي كنستفهم بحال هذا الشكل، يعني كان بحال مثلا هاد لو جين هذا كنشدو كيكون بحال هكا، كنشدو كنطويه على جوج هكذا فوالا، ومن بعد كنطويه هكذا كندورو على هذا الشكل حتى تيصغر بحال هكا، وكنشدو وكنحطوه هكا في وسط الحوايج. لا ميم شوز بالنسبه لي غوب، بالنسبه لي شوميز لي تيشيرت، يعني كاع حوايجي كنديرهم بحال هكا. حتى الفوطه ديال البحر كنجمعها وكنديرها بحال هكا باردون. دونك فوالا، يعني هكذا كندير بزاف تاع الحوايج وما كيديوش ليا بلاصه كبيره. في الجهه الاخرى ديال لا فاليز كيف ما كتشوفوا هنايا في هاد البلاصه خاويه، درت فيها هاد لي دو ساشي ديال المهم بيمكي وهذا، بيسكو دابا الميكا ما بقاتش كاين عندنا، دونك كندي هاد لي ساشي الا تقديت شي حاجه ولا هذا كنحطهم فيهم، كنسد عليهم ابخي. هنا في هاد الجهه هذه كنحط فيها يعني الحوايج اللي مثلا لي سوفيتمون اللي توسخوا كنحطهم هنا باش غير كنجي كنحيدهم وكنديرهم مباشره باش يتسبنوا. هنا في هاد الجهه حاطه لي دو انديسبونسابل ديالي، هو مون بورتفوي هذا كنحط فيه كاع لي دوكيومون ديالي، دونك بلا ما يتقل عليا في الساك كنديرو هنايا. وكذلك كندي معايا البلانر اللي كنستعمل هاد الايامات اللي هو هذا. الى عجبكم وبغيتوني ندير لكم يعني ان ريفيو عليه، خليو لي كومونتير تحت هذا الفيديو. فوالا دونك هذا هو لو بلانر ديالي، دونك كنحطو في هذا الجيب هذا فوالا على هذا الشكل. فوالا نحاول ندخلو باسكو كنستعمل يد وحده شويه قضيه صعيبه مي بون. دونك فوالا هادو في هاد الجياب اللي هنا فوالا. من بعد هنايا في الجيب الدخلاني كنحيد هذه كندير لها بحال هكا. شوفوا شنو عندي هنا، عندي هاد لو ساشي هذا هكا ديال بولان بير، هذا هو فاش كنحط السبابط ديالي و فوالا كيف ما كتشوفوا. دونك كنحطهم هكا، وإلا كانوا مسخين كندير كل وحده في بلاستيكه. فوالا ها هي كيفاش داير هاد لو ساك هكذا، كيبقاو مجموعين وما كيتخلطوش مع الحوايج. هنا كاينه الكلاكيطه ديالي باش دغيا اون فوا كنوصل كنلبسها. هنا كاين واحد لو بسكوي اللي كناخذو معايا وكاو جاني ان بتي كرو بحال هكا كناكلو. هنا فيه لي سوفيتمون ديالي والمايو دو بان ديالي في ساشي عاديه. في الجهه الاخرى هنايا كاين هاد لو ساك اللي كنت ربحت في ايف روشي ديك الكارت فيداليتي ديالي. دونك هذا فيه كاع لو بازار ديالي، يعني ودوك الحوايج اللي شي شويه كبار كيف ما كتشوفوا هنا. كاين لي دغاطون ديالي، كاين دي ماكيون، كاين دي ديسك نيتوايون، كاين البونسمون ديالي فوالا، كاين هذا دي سولفون ديال فلورمار. دونك تو لو بازار. كاينه هذه دو سوكور فوالا، كاين هذه باش كنغسل. دونك تو البازار. هنا في الداخل حاطه واحد لو ميني تروس بحال هكا، بلاتي غنحاول نحلو. فوالا عين بدا ها فوالا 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 جي اريفري سي بون. نحاول المهم هاد لا تروس هذه كنحط فيها بلاتي انا غنرجع لكم نحلها ونرجع لكم. فوالا هاد التروس هذه كنحط فيها لي بيجو ديالي اللي غادي ناخذ معايا في هاد السفيره، بحال هذا بحال هذا ما مونطخ اللي كتحمقني هاد الاواخر، اون باغ. دونك فوالا كلكو
وي كناخذ لي كيلكو بيجو اللي غادي نستعمل اللي غيجيوني مع اللبسات اللي ديت. دونك كنديرهم في اون بوتيت تروس بحال هكا فوالا، وكنسد عليها وكنحطها في الداخل ديال هاد لو صاك. دونك انا جو رونجري بلو طار. j'essaie de fermer. C'est difficile صراحه. المهم جو الفوري ابري كاين هنا لو ساك دو بان ديالي كناخد فيها جوست ليسونسييل، مشطه، كيس اخر، هذا الصابون فيه الصابونيه النيت. هنا لو شامبوان ديالي دايره في هذا ديال السفر. ابري شنو كاين هذه ديال الرجلين. كاين هذا فيه لو ماسك كابيلار ديالي، جوست واحد لو ريسيبيون ديال السفر فوالا. وهذا لو اش كيقولوا له لو جيل نيتوايون ديالي اللي كنغسل به كل نهار فوالا. انا كنصور لكم هاد لا فيديو من بعد ما رجعت من السفر، داكشي باش هنا باقي هذا كيبان لكم هذا بحال شويه فاسد. دونك صورت هذه من بعد ما رجعت من السفر. دونك فوالا هذا لا تروس ديال المكياج ديالي، حتى هي كانوا عطاوها لي في ايف روشي على حساب الكارت فيديليتي. نوتر بروس. هنا عندي لي هادو باش كندير مكياج شتات ديالي هما ولاو كيديروا فوالا. يعني المكياج ديالي راه فايت لكم شفتوه، مون بارفان، مي كرايون، يعني تو البازار كامل اللي كاين راهم كنديرو هنا. دونك هادي خصني نرميها، سي ان تيكي ديال شي حاجه خديتها جو سي با. دونك فوالا هذا لو ساك الاخر. هنا عاود l'écran solaire ديالي، هنا كار فوالا. يعني لو نيسيسير اللي كنحتاج كنديرو هنايا. هاد لي بغوص صراحه هي كنديهم ما كنستعملهمش باسكو شعري ديجا كيطيح، دونك ما كنستعملهمش. مي سا نونبيش كو الا لقيتها ضروري كنهزها معايا ما تعرف. دونك فوالا جو رونجري بلو تار. و لو ديرنيير تروك عندي هو هذا سي اون تروس ملتي بوش فيها هادو، يعني ممكن انا نستعملها للمكياج ديالي وممكن نستعملها للحويجات الاخرين اللي كنبغي. دونك فوالا نوريكم شنو حاطه انا في هاد البوش هذا. دونك هي بشويه فوالا جي اريفغي يا الهي. دونك هنا حاطه تو سكيي هذا كاين مي كابل، هذا الكابل ديال الايباد ديالي، هادو لي زيكوتور ديالي، ان ستيلو بانال عادي، هذا او جو غارد مي تيكيت كاس يعني فوالا. انا نوريكم فوالا هنا فين كنحط لي تيكيت كاس ديالي كاملين باش او بغيت نرجع شي حاجه ولا هادي يكون عندي لو تيكي هنا فوالا. ابري هنا كاين لو بولي جورنال ديالي اللي كنستعمل ديرنييرمون مع ان ستيلو اللي درتو جوست هنايا فوالا. سي باش الا كانوا عندي دي زيدي بحال هكا ديال هذا كنستعملو سبيسيالمون بوغ ما شين بلانينغ ويز ليليا. دونك فوالا هادشي اللي كاين في هاد لو بوش. هاد لو بوش الاخر عندي هنا ان تليفون، هذا صراحه مشارجي مزيان وفيه دي زينيتي. هذا في لي كا دورجونس، يعني فاش كيكون التليفون ديالي طفى اولا محتاجه انني ندير ان ابل اورجون. دونك هذا ديما عندي في مون ساك فوالا مع لو شارجور ديالو. وهنا لي شارجور يعني لي كابل ديال الشارجور ديالي، وكما كتشوفوا كنشدهم بهاد اللعيبات هادو باش ما يتخبلوش، باش الا بغيت ناخذ شي واحد يجيني ساهل. سوا كنستعمل هادو كيتباعوا في المكتبات، سوا هادو بحال هكا. دونك فوالا هذا لو كابل، ان اوتر كابل ديال مون ايباد.
هنا اون كلي USB. فوالا فوالا اي سي تو. هادشي اللي كاين هنايا. دونك غادي نرجع هادشي هكذا. فوالا اي ابري في هاد البوشيط الاخرى جو سي با، جو كوا با فيها شي حاجه. هادي ما فيها والو بور لو مومون، مي هادي ديتاشابل يعني تقدر تحيد من هاد جو سي با واش بان لكم. دونك بحال هادي ممكن انني نعمرها غير بشي حاجه من هاد لو ساك الا بغيتو. مثلا كنت خارجه ومحتاجه كلكو يعني حويجات قلال، ممكن انني نديرهم في هاد البوشيطه هادي ونشدها ونديرها في قلب الساكامان ديالي. فوالا هذا فريمون تري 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 براتيك، كيعجبني بزاف. وعاد فيه هاد لي بوشيط هادو. هذا يبو اتر يستعمل كذلك كوم يعني ساك الحمام، ولاني انا بور لو مومون بيسكو ندي هذاك دونك جو بريفير سولوي لا على هذا، باسكو هذا ما كيبقاش فازق، وحتى الا مسحتيه على برا وكانوا الاخرين باقيين فازقين لداخل ما كيفزكش ليك يعني داكشي اللي في لافاليز. باغ كونطخ هذا الا كان فازق كيبقى فازق ويقدر يفزك ليك داكشي اللي عندك في لافاليز. فوالا هكذا تنكون درت لكم لو تور ديال ما فاليز ديال السفر. دونك كيف ما كتشوفوا عندي هكذا كان دائما كنحاول نرتبها بهذا الشكل فاش كنبغي نسافر، وكومسا كندي داكشي اللي بغيت وداكشي اللي احتاجيت وكيبقى منظم بهذا الشكل. كنتمنى ان هاد الفيديو تكون عجباتكم، وانكم ديروا لايك تحت هذا الفيديو، وانكم تشاركوا الفيديو مع الاصدقاء ديالكم، وما تنساوش انكم تشتركوا في القناه اذا كانت هذه اول مره كتشوفوا الفيديوهات ديالي. الى فيديو اخر كنقول لكم الى اللقاء.